الاخوان، السلام عليكم. خليها تصدى من لندن. كما راكم تشوفوا رانج روفر 2006، شوف حوالي 220 مليون. شوف يعني مشكلة السيارات في الجزائر. هذه 2006. شوف اخوتنا، خليها تصدى من لندن. شوف هذه لانج روفر القديمة 2006، شوف اقل من 6 توازن، فهمتوا؟ هذه مرسيدس 2006، 9. شوف شوفوا خوتي، شوف هذه 2008، شوف full options، اقل من شوف 9 ملايين، اكثر من اقل من 100. المهم خليها تصدى من الجزائر، من لندن.